راه كنا يعني في تلكجونت، يعني جهة تارودانت، وتلاقينا واحد العدد ديال الناس طايحين عليهم الديور، واحد العدد ديال الناس طايحين عليهم الديور. وهذاك الشيء ديال الفاس دينا الفيسان، واحد العدد ديال الفيسان شريناهم البارح كما قلت لكم، يعني البارح بالليل جينا من اكادير حتى لتارودانت، النواحي ديال تارودانت تلكجونت، وشرينا واحد العدد ديال الفيسان الفاس، واحد العدد ديال الفيسان شريناهم وديناهم لهذوك الناس، وتلاقيناهم بانهم دوك الفيسان ما غاديش يحفروا من الظلام، يعني خاصينهم التراكسات. ملي خاصينهم التراكسات جينا سميتو الولاد بالرحيل، ولاد بالرحيل ما بعيدة على هذيك البلاصة اللي سميتها تلكجونت. ملي جينا الولاد بالرحيل تلاقينا التراكسات، الله يجزيكم بخير. هاد التراكسات مشينا عند الباشا قلنا ليه تشوفهم لينا، جا الباشا عند السيد هنايا، يعني قال ليه ودي ما كاين ال patron. ملي قال لهم ما كاين ال patron قلنا ليه ودي الله يجزيك بخير، حنا خلي ال patron حنا غنخلصوا ليك، الله يجزيكم بخير. يعني الناس خاصهم التراكسات، الله يجزيكم بخير. ها هو السيد دار marche التراكس، جا معنا الباشا هضر معاه قال لي واش غتخلصوني؟ قال لي ودي انا نضمنهم لك غيخلصوا ليك، الله يجزيكم بخير. اللي غادي يتعاون في التراكسات نديوهم لهذوك الناس اللي طايحين عليهم يعني الديور، الله يجزيكم بخير. اللي غيتعاون في التراكسات ها هما راه غير واقفين هنايا في ولاد بالرحيل. اللي غيتعاون في التراكسات يتصل مع النمرة ديال التليفون الواتساب ديالي 06 44 29 67 29، 06 44 29 67 29. نصيفط ليه يعني فين يصيفط لينا فوفا كاش، الله يجزيه بخير، حيت قال لنا السيد خلصوا لي دابا، قال لك ديروا لي ال plein د المازوت دابا، بزز عليه الباشا باش يعني يمشي معنا غنخلصوا ليه، الله يجزيكم بخير. راه كاين هنا بزاف ديال التراكسات، والناس تمايا في الجبال خاصهم غير اللي يحل لهم الطريق، خاصهم اللي يجبد لهم الناس تحت الانقاض، الله يجزيكم بخير، الله يجزيكم بخير. بارطاجيو هذا الفيديو، اللي تفرج فيه بارطاجيه، اللي غادي يتعاون في هاد التراكسات الله يجزيه خير. هاد التراكسات واقفين هنايا، واقفين تراكسات حدا سميتو. ملي قلناها لسعادة الباشا قال لي جا عنده قال لي غتعطي لهاد الناس تراكسات، قال لي ما كاين ال patron، قال فين كاين ال patron؟ ما كيجاوبنا، عطينا التليفون ديالو كاين فكادير، الله يجزيكم بخير. راه السيد قال لك بغى الفلوس دابا يشدهم، الله يجزيكم بخير. اللي بغى يتعاون في هاد التراكسات يتصل معايا 06 44 29 67 29. من البارح بالليل جينا حنايا طلعنا لهذوك الجبال ديال تركجونت، طلعنا لهذوك الجبال تلاقينا مساكن الناس عندهم غير الفاس والبلاء، وطايحين عليهم يعني واحد العدد كثير ديال الحيوط ديال التراب، الله يجزيكم بخير. ما يبقاش عندكم هذا المباشر، كلشي بارطاجيوه في جميع الاماكن. اللي بغى يساهم في هاد التراكسات يعني نجيو نديوهم كاملين، نجيو نديو هاد التراكسات كاملين يخدموا في دوك الدواور. جزاكم الله خيرا، الله يجزيكم بخير. ما يوقف عندكم هذا المباشر، اللي وصلوا يبارطاجيه في الواتساب، يبارطاجيه في الفيسبوك، يبارطاجيه باش نديو هاد التراكسات كاملين. راه كاينين غير حدا الدواور اللي طاح عليهم الزلزال، حدا الدواور قراب للدواور، ولكن يعني السيد قال لك بغى ال plein ديال المازوت وبغى اللي يضمن ليه بانه غيتخلص، وحنا يعني المبلغ اللي عندنا قليل تقريبا، يعني يلاه قادين على واحد التراكس. اللي بغى يخلص التراكسات الاخرين باش نديوهم كاملين، الله يجزيكم بخير. ما يبقاش عندكم هذا ال live، بارطاجيوه يوصل واحد العدد ديال الناس. اللي بغى يعني يتعاون في هاد التراكسات اللي واقفين ورايا يقيد يتصل معايا في النمرة ديالي 06 44 29 67 29، 06 44 29 67 29. والسلام عليكم ورحمة الله.